نور اللي في قلبي حينور على طول، النور اللي في قلبي حينور على طول، النور اللي في قلبي حينور على طول، على طول، على طول، على طول. برافو. أنا اليوم بدي أحكي القصة. يلا إيش بدك تقول لنا؟ أنهي قصة؟ قصة قصة يسوع بهدي إيش؟ البحر. برافو. بحر. مرة كان في ناس. هذا يسوع. هذا يسوع، هذا، وهدول الناس يسوع تلاميذه. ويسوع نزل ينام، حط مخده ونام، بعدين صار في عاصفة كبيرة. صار عاصفة، صار عاصفة نايا. نام يسوع. بعدين والناس السفينة صارت تتعبى مي. بعدين صاروا يحاولوا يفيقوا الله، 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 يسوع، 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 يسوع. بعدين فاق يسوع وقال للبحر اسكت. برافو. سكت ولا ما سكتش؟ بعدين سكت، وعرفوا كل الناس انه الله قوي كتير. نعم. برافو. عظيم. كيف يسوع نام؟ كيف يسوع نام نايا؟ كيف قام؟ قالوا له في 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 يسوع. كيف سكت البحر؟ قال له ايش؟ اسكت. اسكت. اذا عندنا احنا مشاكل ايش لازم نقول لها؟ الله، لازم نقول له الله انه نروح ليسوع ونقول له يساعدنا، يساعدنا. برافو ارام، شكرا. اعطيه سقف لارام. سقف.